عن السيد الجبوري. سيد جواد، يعني هل هناك سيناريو جديد مطروح ضمن هذه الحراك السياسي؟ ما اريد اقول ازمه، خاف أنا لا أحبذ المفردات الصارخة التي تؤزم الجو حقيقة. هو فعلا يعني ربما يعني اختلافات في وجهات النظر وليس هو اختلاف، لأن كنا في قارب واحد وكنا في سفينة واحدة، وأعتقد قطعنا شوط ابتعدنا عن المرسى، فعلينا أن يعني نحث الخطى وعلينا أن نتفاهم ونمد جسور الثقة والتفاهم. نلعب على القاسم الوطني المشترك هو الأول والآخر، لأن العراق في معادلته الطيبة الراقية باعتباره إذا على مستوى سياسي كتحالف وقوى سياسية أخرى، تحالف كردستاني، تحالف وطني عراقية، أو سني شيعي كذا كذا، أو عربي وكردي، يساوي عراق طيب. ولكن هذه المعادلة إذا دخل فيها رقم صعب شاذ عليها واسمه احتلال، سوف يؤدي ناتج حقيقة مرتبك وناتج مزعج. والآن المرحلة تتطلب أن تنقية هذه المعادلة، تنقية وحدة الصفوف الوطنية باتجاه القضايا الاستراتيجية الضخمة، مثل تطبيق الاتفاقية الأمنية ومثل حسم ملفات الأمنية، إكمال هذه الحكومة المنقوصة من أجل خاطر الأستاذ. أنا أؤكد أنها منقوصة في شكلها الحكومي، لأنه هي ناقصة لمربع مهم، حقيبة الوزارات الأمنية. ولكن أنا متأكد بأنه الشعب هو يعني المصدر الراعي للحكومة والمصدر الداعم أيضا حتى للنواب باعتباره مراقب حتى على النائب. إذن علينا كيف نمد جسور الثقة بين الجهات الحكومية بذاتها وجهات الحكومة والنواب، وبالنهاية كل هذه الجسد الحكومي باتجاه الشعب. كيف أحرك المواطن أصنع منا رجل أمن أول، وكيف أحرك المواطن أصنع منا رجل محافظ على البيئة رجل أول. بغية نعم تفضل. المقاطعة يعني أنت مشكلة، يعني أنطيك سؤال بس إجاباتك يبدو تملك لغة جيدة في الحديث ولم تجبني بشكل واضح. تحدثت عن سيناريوهات جديدة، ربما سحب ثقة للحكومة، ربما تشكيل حكومة أغلبية. هل هذا وارد لديكم؟ لا أعتقد. أنا قلت من بداية كلامي وضمنا إذا حضرتك تلاحظ أنا باتجاه المضي قدما بدعم هذه الحكومة وباتجاه توثيق العلاقات يعني وتنقية الأجواء الداخلية أمامنا. حتى لو خرجت الجماهير بتظاهرات جديدة؟ لا أعتقد تخرج الجماهير الواعية. توا انتهت من انتخابات، توا زجت بنوابها في النواب، توا انتهت من تشكيل حكومة يعني كلها تمثل ذاتها، ولكنها خرجت قبل أشهر. خرجت تستهدف الخدمات، خرجت تحث الخطأ، وأيضا تخرج مرة ثانية للخدمات. لا تستطيع أن تفرض تخرج مقدم. نعم هذا أمر طيب، نحن يعني نرحب بأي حركة جماهيرية تنتقد الأداء سواء كان برلماني أو الحكومي أو كل حتى النظام السياسي. شكرا جزيلا.